البنك هو دولة جوه الدولة، مهما كان حجم البنك ده صغير ولا كبير، فانت اي فانكشن هتلاقيها في البنك. لو انت بتنصح حد دلوقتي بيختار ايه اللي هو محتاج يعمله عشان يتاكد انه الشغلانه دي في البنوك او غير البنوك تتناسب معايا؟ لو انت خارج من الجامعه عارف انت عايز تشتغل على ايه، هتبقى فوكس في حاجه. كل الاماكن اللي انا اشتغلتها ما كنتش اعرف حد فيها، حتى لو انت ما عندكش كونكشنز هتلاقي شغل طول ما انت بتشتغل على نفسك ان شاء الله. يا مساء الفل، ازيكم عاملين ايه؟ من اكتر المجالات اللي الناس بتبقى وخاصة الفريش جراديويتس انه بيبقوا مهتمين ونفسهم يشتغلوا فيها هي مجال البنوك. وانا بيرسونلي ببقى ممكن ابقى شايف انه في فانكشنز كتير مختلفة جوه البانكينج الناس ما تبقاش اوير بيها وما بقاش عارفة ايه انه هو لا، هو البنك عندي شغلانتين، يشتغل تيلر يشتغل في الكاستمر سيرفيس. هاويفر البنوك فيها مجالات كتير قوي مختلفة. فالنهارده من اكتر الناس اللي ممكن تكلمنا عن مجال البنوك حد ما شاء الله اشتغل في اكتر من بنك وعنده ما شاء الله diversified experience. النهارده هيكون معانا عمر نور، الامبلوي اكسبيرينس والامبلوير براندنج ليد، وواحد من اكبر بنك في القطاع الخاص. يا عمر ازيك؟ ازيك صح انا كده قلت صح؟ صح كنت اقول من اكبر قلت لا اكبر. احنا اكبر. حلو اخبارك أوي. ايه؟ اخبارك ايه؟ الحمد لله كله كويس، كله منورنا. تمام. حبيبي لونج ده تايم، احنا نورك. بقالنا كتير عايزين نعمل أخيراً. القعده دي صح. فاينلي. عمر عايزين كده نعرف الناس بعمر البيرسونال طيب اكسبيرينس بتاعت عمر. انا اسمي عمر نور، انا اتخرجت سنه 2013 من كليه الشعب، كليه تجاره انجلش عين شمس. حلوه دي. وفخور ان انا اتخرجت منها. بدات الاتش ار كارير من وانا في الجامعه، كنا بنعمل اكتيفيتيز ايام الجامعه، نايس. حاجات بقى يعني كانت اكسترا كلاكر اكتيفيتيز بننفست وقتنا فيها في فتره Nice. الجامعه. ودي مرحله مهمه قوي ان الواحد يبدا يكسبلور نفسه ويبدا يشوف هو ايه Nice. الحاجات اللي بتماتش مع البيرسوناليتي والفاليوز Nice. والحاجات دي كلها. وبعد الجامعه على طول، اول ما خلصت جامعه دخلت جيش، اشتغلت بعد الجيش على طول في شركه اسمها ريد جود. اوكي. شركه ريد جود بتعمل تحليه ميه في محافظات مصر كلها. اشتغلت فيها في الاتش ار. في الاتش ار فانكشن، في رول بعمل فيه كل حاجه اتش ار جينيرالست. اوكي. وام براود ان انا بدات في الشركه دي. نايس. اتعلمت فيها لمده سنه and then Nice. I got an opportunity to join bank. اشتغلت في بنك مده 4 سنين في اوكي. ريكروتمنت. اوكي. وكان دوري الاساسي ان انا بعين ناس، اوكي. تمام، تعيينات اكروس محافظات مصر كلها. وده externally و internally بنعمل fulfilling للهايرنج نيدز جوه البنك. نايس. حلو قوي. during الفترة دي الحمد لله اشتغلنا جامد قوي على التعيينات، وقابلت ناس من كل محافظات مصر. ما شاء الله. اخدت توب بيرفورمانس اوورد في Nice. سنة 2019، واول ما خدتها مشيت من البنك. مشيت بقى انا توب بيرفورمر، همشي بقى. انا السلام عليكم. بمشي في المومنتم. تمام. حلو، انا بمشي في المومنتم. عايزين نرجع لها تاني، دي حلو. اوكي. ماشي. فجات لي opportunity ان انا جوين بنك، البنك اللي انا فيه دلوقتي من حلو. اكبر البنوك، هو اكبر بنك في القطاع الخاص. حلو. براود ان انا بشتغل فيه في التالنت اكوزيشن تيم. مهم. وتالنت اكوزيشن فرقها عن الريكروتمنت ان التالنت اكوزيشن از ذا برو اكتيف فانكشن اوف ريكروتمنت. يعني انا بشتغل على التعيينات. يا اخي نفسي حد يقول لي الكلمه دي من زمان. بشتغل على الناس من قبل ما يظهر عندي ان انا محتاج الناس دي اصلا. حلوه. لا معلش، ممكن هنرجع لها تاني. طب هنرجع كمل ونرجع لها تاني. نرجع لها تاني. تسجل. ماشي، هسجلها. بس فاشتغلت هناك في الفانكشن دي. كنت أوكي. مسؤول عن تعيينات. البنك مقسوم، كان ساعتها الجزء ده مقسوم حاجتين، فروع وادارات. حلو قوي. وادارات كبيره في البنك. فانا كنت مسؤول عن تعيينات الادارات. قعدت فيها فتره، زائد حاجات الامبلوير براندنج اللي هي البروجرامز والايفنتس اللي بنعملها للستودنتس والفريش جراديوتس. قعدت فيها فتره، وبعد كده رحت للبيزنس بارتنر علشان نبدا ابارتنر مع البيزنس بشكل اعمق في التعيينات، في البرفورمانس مانجمنت، في اي ريكوست البيزنس بيطلبه انا المسؤول، انا الكونتاكت مع البيزنس ده. حلو في ده يا جماعه شغلانه اسمها الاتش ار بزنس بارتنر. دي شغلانه بقت مشهوره دلوقتي في الاتش ار، انك تبقى انت اللي بتبارتنر مع البيزنس او يونت معينه، مثلا سيلز، السبلاي تشين، لو حاجه مش في البنك. انا الراجل بتاع الاتش ار اللي ببارتنر مع البيزنس ده. بعد كده I got a golden opportunity to move للفانكشن اللي انا فيها، اللي هي employee experience و employer branding. اللذيذ في الفانكشن دي اولا انها people oriented، فلازم الشخص اللي بيشتغل فيها هيبقى بيحب يشتغل مع ناس. حلو. بيبدا يشتغل معاهم على initiatives و projects علشان يبدا يحقق impact معين ونتفق عليه في البدايه، ويبدا يمشي مع البروجرس لغايه لما الموضوع يحصل. حلو. ده كده سو فار كشغل. الجزء الاكاديمي بعد ما خلصت الجامعه اخدت اتش ار دبلومه في الاي سي.
واخدت سيرتيفيكيشن، انا سيرتيفايد كارير كوتش من انتلكت كوتشنج سكول، وسيرتيفايد امبلوير براندنج بروفيشنال من يونيفرسم، دي اورجانيزيشن اكروس جلوبال اورجانيزيشن، وهي الدومينيتنج جلوبالي، وانا الوحيد في مصر اللي واخد سيرتيفيكيشن دي وبشتغل في البانكينج. ما شاء الله. وتاني واحد في الميدل ايست. نايس. بالظبط. الاولاني من انهي بلد؟ لا ده في الامارات اعتقد، او في حاجه كده. اوكي. فمش في مصر يعني. اوكي كده كل الاكسبيرينس اتش ار. دي تقريبا سنه 9. حلو قوي. البنوك حلوه. انت شايف ايه؟ مش باين عليا؟ باين على الشياكه باينه. الشياكه دي عشان جايين نقعد معاك يا حبيبي يا عمور والله. لا يعني البنوك، خليني اقول لك يعني وجهه نظري انا الشخصيه، انا حاسس انه شباب كتير قوي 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 بتبقى خارجه عايز تشتغل في بنك فيها نوع من انواع الستيت، في الوجاهه بتاعت ان انا بروح اشتغل في بنك. اولدو انا شايف ان في حته في البنوك رائعه في فانكشنز مختلفه ممكن الناس ما تبقاش اورينتد بيها او مش عارفاها قوي، بس في نفس الوقت اللي بنسمعه لو انا بقى حد عندي كونكشنز في البنك، حاسس انه هل الكارير بروجريشن احسن حاجه، هل البي احسن حاجه، الناس بتبقى عارفه في بونس بينزل اخر السنه كل سنه ويبقى بونس كبير. انت بقى قول لي من وجهه نظرك، انت ما شاء الله اشتغلت ببنكين كبار، ايه البروس والكونز لو هنتكلم في مجال البنوك؟ لانه بيفرق، وده هيبقى سؤال اللي بعديه على طول ليه علاقه بالاختيارات، بس عايز اسمع منك ليه البنوك كاندستري ابيلينج وانت شايفها وانت بقى اتش ار من جوه، ليه ممكن احب اشتغل في بنك؟ هو انا اول ما بتخرج ببقى عايز ايه؟ ببقى عايز استابيليتي، ببقى عايز شغلانه فيها برستيج، ببقى عايز اتعلم، ببقى عايز كارير بروجريشن، ببقى عايز شغلانه من 8 ل 9، 8 الصبح سوري، او من 8 ل 9 دي يا على الشغلانه دي لا من 8 ل 9 بالليل. ل 9 ايوه بالظبط بالظبط. انا فهمتها كده على فكره، ما فهمتهاش 9 من 8 ل 5. تمام. الكلام ده كله موجود في البنك، كل اللي احنا قلناه ده موجود في البنك. موجود في البنك. اوكي. الفريش، استقرار، برستيج، مرتب، ليرنينج، وشغلانه من 8 ل 5 وشغلانه مستقره نوعا ما في الاوضاع اللي بتحصل دلوقتي اكروس العالم بقى، مش هنتكلم في مصر. الناس بتعمل لي اوفس وبتمشي الناس والدنيا مش مستقره بالزبط. فالاستقرار حاجه من الحاجات المهمه وده موجود في البنوك. خلينا نقول انه استقرار على المستوى الامبلويرز واستقرار على مستوى الاندستريز، مش بس استقرار امبلوير. وقت كوفيد والحاجات دي كانت اكتر الاماكن اللي ساندة البلد البنوك. حلو. مش بس في مصر، ده جلوبالي. فكانت ومن هنا بنقدر نقول ان البنوك اكتر قطاع مستقر. فده بيرفلكت تاني على الاستقرار، ان البنوك من اكتر القطاعات المستقره اللي ما بيحصلش فيها ليوفس. انت كنت بتقول لي قبل ما نطلع انت ما حصلش ليوف ماسيف في مصر في اخر 10 12 سنه، ولا بالزبط. في وقت الثوره ولا في الكورونا ولا في اي وقت ان البنوك مشت. ما حصلتش، واي دونت ثينك انها تحصل. بالعكس البنوك دايما بتستقطب مهارات وناس. فانت كده يا عمر بتاكد الاستقرار موجود في البنوك بشكل كبير جدا. طب in terms of career progression، هل انت شايف انه البنوك فيها career progression fulfilling للناس؟ طيب انا هقول لك على فاكت، ودي مش في البنك اللي انا شغال فيه ولا اللي قبليه، في كل البنوك. البنك هو دولة جوه الدولة. تمام. مهما كان حجم البنك ده صغير ولا كبير. تمام. فانت اي فانكشن هتلاقيها في البنك، حتى الهندسة موجودين الإدارة الهندسية جوه البنك. انا طبعا عارف انت اديت المثال ده قبل كده، انت قلت لي قبل كده البنك مثلا ممكن يبقى فيه عدد آلاف من الموظفين، ممكن يكون ربعهم في التكنولوجي والاي تي. دي قصة تانية. ده كل البنوك لازم يبقى فيها تكنولوجي. اولا سيكيورتي للانفورميشن، علشان للاي تي والسيكيورتي والانفراستراكشر، طبعا عشان يحمي البنك من الاتاكس، من لازم يحافظ على confidentiality العملاء وحساباتهم وفلوسهم اللي موجودة والحاجات دي كلها. فازاي نقدر نتخيل بنك من غير قطاع تكنولوجيا المعلومات؟ ما ينفعش. Interesting. فلازم يبقى في حاجة زي كده. فده بيرفلكت على الكارير بروجريشن، ان عندي opportunity to grow جوه البنك. كل الكاريرز او كل كارير باثز جوه البنوك فيها كارير بروجريشن. اوكي. لو دخلت تيلر، طب يا عمر لو دخلت تيلر هتترقى تبقى رئيس خزنة، تترقى شوية تبقى مدير فرع، تترقى شوية تبقى مدير منطقة، تترقى شوية كمان تبقى رئيس ريجنال، تبقى ريجنال. يعني الكارير باث بتاع التيلر، بعد التيلر يبقى رئيس خزنة، وبعد رئيس خزنة يبقى مدير فرع. وممكن على طول ولا لازم ياخد حاجة الأول؟ تاخد بس بريدج كده تعدي على الكاستمر سيرفيس، تمام. وبعد كده تبقى مدير فرع.
حلو قوي. وكل واحد وشطارته طبعا على حسب طيب. بقى سرعتك وشطارتك هتترقى اسرع. بالظبط. الناس اللي بتشتغل في الفروع اللي هم الكاستمر سيرفيس دول طبعا مم. بيبقوا عشان يبقوا مدير فرع بيبقى اسرع شويه من التيلر، عشان هو Yes. بيتعامل مع كاستمرز اون ديلي بيسز. مم. يترقى شويه يبقى بيتعامل مثلا لو العملاء متقسمه على حسب الويلث بتاعتهم يبدا يترقى شويه. الورث على حسب الثراء او المحفظه بتاعته قد ايه كبيره. بالظبط. المحفظه اللي هي المحفظه البنكيه يعني. المحفظه البنكيه والفلوس مم. والكلام ده كله والاكونتس، ويبدا بقى يترقى لغايه لما يبقى مدير فرع وهكذا. Interesting. فانا اديت لك اكزامبلز على تو فانكشنز اللي احنا شايفينهم كلهم، اللي هي اول ما تخش الفرع لازم هتلاقيهم. طب والمرتبات بقى عمر، انت تمام. كنت بتقول لي حاجه قبل كده في مره، كنت بتقول لي انا ممكن يكون على مستوى المانثلي سالري، ممكن ما يبقاش المانثلي سالري رهيب، بس المانثلي سالري حلو، بس البنوك بتتميز قوي بالبروفيت شير او البونس اللي بينزل في اخر السنه، ده بقى بيبقى بالك. دي بتبقى بالك. اوكي، ده في اغلب البنوك. في بنوك بتدي ارقام قليله، في بنوك بتدي ارقام كبيره، في بنوك بتدي ارقام في النص على حسب كل بنك. وفي النهايه اتس باكج. ممكن بنك يبقى بيدي لك مثلا سالري كبير بس مقلل البروفيت شير، مقلل البروفيت شير، والعكس. في بنوك بتدي فاينانشال بنفيتس سواء هي بروفيت شير او مانثلي سالري بشكل كبير، بس في المقابل البنفيتس التانية تبقى قليله شويه. ممكن الكارير باث بتاعك ما تحسوش هيكبر بسرعه، ممكن تلاقي عندك هيراركي طويله قوي، ممكن تلاقي انك ما بتتعلمش قوي. فهي اتس باكج، سواء هي فلوس سواء هي ليرنينج اوبورتونيتيز وهكذا. ولكن كارير بروجريشن موجود بنسبه كبيره قوي في البنوك. يعني الناس بتكبر جوه البنوك وبيبقى ليها فعلا امباكت على نفسها وعلى الناس اللي حواليها وفي الاورجانيزيشن رهيب. البنوك فيها فانكشنز مختلفة عن بس تيلر وكاستمر سيرفيس، فممكن كده تقول لنا 3 4 5 فانكشنز ممكن اخشهم لو انا جونيور ما دخلتش قبل كده بنوك خالص. what kind of functions الناس ممكن تكون مش aware بيها، فنبدأ نقول للناس اللي بتسمعنا وبتتفرج علينا ايه الفانكشنز اللي احنا ما سمعناش عنهم. يعني مثلا انا دايما بدي المثال ده تريد فاينانس اوفيسر، دي شغلانه الناس قليله قوي اللي تسمع عن الشغلانه دي، وشغلانه انتري ليفل اعتقد. فممكن تقول لنا شغلانتين 3 كده كمان. طيب الناس اللي لسه بتتخرج عشان برضو تبقى ناس عندها realistic expectations، مش هينفع اول ما تتخرج تبقى عايز تشتغل في اداره كبيره جوه البنك. تمام، لازم بناخد السلم من اوله، بنجيبها من تحت زي ما بيقولوا. تمام. فالانتري ليفل في البنوك معظمه وليس كله في الفروع. اوكي. تمام. الناس لازم تدخل الاول الفرع، تفهم البانكينج اوبريشنز بتشتغل ازاي، البيز بتاع البانكينج، الفرونت لاينر، وبعد كده تبدا تخش الادارات. حلو قوي. فالبنوك معظمها عندها حاجه اسمها انترنال موبيليتي. انترنال موبيليتي ان هو مسؤول ان هو يحرك الناس جوه البنك. حلوه دي. تمام. طيب ده بيحصل ازاي؟ بناء على في انترنال فيكنسي بتبقى اناونس والناس بتقدم عليها وبعد كده تبدا تتحرك ليها. حلو قوي. طيب اولا كل السبورت فانكشنز زي الماركتنج، الفاينانس، الاتش ار، الحاجات دي كلها بتبقى موجوده في البنوك. اوكي. تمام، وموجوده بشكل كويس قوي. اوكي. الاتش ار هو اللي بيعين الناس، الماركتنج هو اللي بيبراند البنك عامل ازاي، الفاينانس اللي بيشتغل على حاجات زي كده، الاوديت والكومبلاينس والليجل، الحاجات دي الكنترول فانكشنز. دول فيهم انتري ليفل فانكشنز، بيحصل فيهم حاجات انتري ليفل ولكن مش بالشكل اللي زي الفروع. مش زي الفروع طبعا. بس في الليجل مثلا بياخد محامين لسه متخرجين. نايس. الاوديت ممكن ياخد حد لسه متخرج. الاتش ار احنا بنعين ناس لسه متخرج. يا جماعه في سبورتنج فانكشنز مختلفه جوه البنوك، فما تقعدش تفكر في البنك انه فرع، لا ده في ادارات وفي هيد اوفيس وفي ادارات مختلفه انا ممكن اجوين فيها انتري ليفل عادي. بالظبط. حلو قوي. ولكن opportunities are very limited كتير في الريتيل او هم الفروع. اللي الفريش جراديوتس are very limited والكومبيتيشن كبيره. تمام. طيب انا مثلا جاي اشتغل في البنك، انا كان عندي طريقين. اولا يا اما ادخل اتش ار على طول، وده كان بالنسبه لي احسن حل، احسن سيناريو ممكن يحصل. الحل التاني ان انا ادخل الفرع الاول وبعد كده اتحرك. وده اللي حصل معاك بيرسونالي؟ لا، انا I was lucky enough ان انا ادخل على الاتش ار على طول. اوكي. تمام. اوكي. لان انا كنت بشتغل سنه قبلها في الاتش ار في شركه. علشان انا كنت محدد عايز اتش ار، فاشتغلت الاول في شركه لمده سنه وبعد كده رحت البنك. حلو قوي. I was lucky الحمد لله وتوفيق ربنا ان انا ادخل على الاتش ار على طول. حلو قوي. ولكن كان معايا ناس كتير قوي دخلت الفروع في البنكين، دخلت الفروع وبعد كده اتحركت للاتش ار. فانت شفت مشهد انه معاك ناس دخلت فروع واتنقلت للاتش ار، فده يا جماعه مسار عادي. بالزبط. انت قلت فيه في البنك حاجه اسمها انترنال موبيليتي اللي هي الروتيشن، ان الناس ممكن تروتيت وتغير الفانكشن بتاعتها، فده دوبل ممكن ما يبقاش بعد اول سنه، بس في الشورت تيرم تقدر تعمله ممكن بعد 2 أو 3 سنين. كل بنك عنده البوليسي بتاعته.
في بنوك أوكي. تقول لك بعد سنتين، في بنوك بتقول لك 3 لان هو برضه عايز يمنتين المان طبعاً، باور طبعاً. بتاعه اللي في قاعه لكن الفروع. اتس دوبل، دوبل دي جدا حاجه موجوده وبتحصل يا جماعه. بالظبط. حلو قوي. بس برضه الفكره ان كل شخص انت عايز تتحرك على حاجه لازم تبقى في خلال السنتين دول يس عملت اي افورت يس يخليك تستحق انت المكان ده. يس. طب عندي بقى سؤال هنا عمر، انت اصلا سيرتيفايد كوتش كمان غير ان انت أوكي. اتش ار، فعايزه ادخليه بقى دلوقتي تلبس الهات بتاعه نقلع الكوتش. الهات اخلع الهات HR. الاتش ار. اوكي وانا النهارده واحد لسه متخرج اوكي او كنت بشتغل في مجال وقررت ان انا اعمل له كارير شيفت، ازاي ممكن اختار الكارير المناسب ليا؟ ولو افترضنا انت قلت حاجه في الاول، لو انت بتدور على حاجه برستيجيوس، حاجه فيها استقرار، قلت شويه مواصفات كده في البنوك بشكل عام، مهم. لو انت بتنصح حد دلوقتي بيختار، ايه اللي هو محتاج يعمله عشان يتاكد انه الشغلانه دي في البنوك او غير البنوك تتناسب معايا؟ اعمل ايه؟ طيب الشخص ده لسه في الجامعه ولا اتخرج ولا بعدها حلوه، بحبة؟ عجبني. انا بص بقى يعجبني التفاصيل. عشان بس بتفرق. لا قول لي امسك لي التلاته، لو انا لسه في الجامعه اعمل ايه، لو انا اتخرجت، او لو انا واحد سينيور. لو انت لسه في الجامعه ارمي نفسك في البحر وجرب كل حاجه. اوكي. جرب كونتاكت سنتر، جرب سيلز اوت دور، جرب اتش ار، جرب بي ار، جرب فاينانس، جرب كل حاجه علشان تبدا تكتشف انت ايه اللي مناسب ليك وايه اللي لا. حلو. كلنا بندخل الجامعه بنقعد كانك قاعد اول ما تتخرج من الجامعه كانك قاعد جوه عربيه. انا قدامي العربيه انا مش عارف اسوق ازاي، مش عارف اروح على فين، مش عارف ادور عربيه ازاي وهكذا. فلازم يبقى عندك التابلو اللي ينور ده عن طريق انك تجرب حاجات قبل كده، عندك اكسبيرينسز قديمه تبدا ترمي نفسك فيها لغايه ما تلاقي اول حاجه تفهم نفسك اللي هو الجزء بتاع السيلف اويرنس. حلو قوي. ومن هنا الستارت بوينت بتاعك، الصندوق الاسود بتاعك جواه ايه؟ هل انت بتحب الحاجات اللي هي ليها علاقه بالارت مثلا؟ هل بتحب الحاجات اللي ليها علاقه بالسوشيال انتراكشن؟ هل انت بتحب حاجات ليها علاقه بالاناليسز؟ وهكذا. كل واحد يبدا يكتشف طب انت ايه الفاليوز اللي انت عايز تلاقيها في الشغل بتاعك. هل انت بتحب الاماكن الفلكسبل ولا انت عايز مكان structured ببوليسيز وبروسيدرز تفولو انك تمشي عليها؟ بتختلف فعلا من كل واحد للتاني ومن وقت للتاني. يعني انت ممكن في بدايه كاريرك تبقى عايز حاجه بعد كده تلاقي حاجه تتغير بعد شويه. فمن هنا بنقول للناس ابدا الاكسبوجر بتاعك من وانت في الجامعه. اوكي. تريننجز، روح تريننج، انزل ستودنت اكتيفيتيز، اعمل الحاجات دي كلها. انزل الحاجات دي لغايه لما تبدا تكتشف ايه الحاجات اللي انت فعلا انترستد فيها. طب بدات اكتشف 2 3 4 حاجات، ابدا اعمل حاجه اسمها لينكينج، ان انا لينك الحاجات دي ببعض واشوف ايه الحاجات اللي انا عايز اشتغل. يعني في اكتر من اوبشن، ابدا بقى ادي سيلكت، اقول لا خلاص الخمسه اوبشنز دول دول لا انا عايز الاوبشن ده والاوبشن ده، وابدا انار داون تاني لغايه لما اقول لا هو ده الاوبشن اشتغل عليه. دوس بنزين، خد كورسز، ابدا اشتغل على نفسك. يو اون يور سيلف ديفلوبمنت، انت المسؤول عن تطوير نفسك. دوس بنزين وخد كورسات واتكلم مع ناس بتشتغل في الكارير along the way، وابدا شوف الناس دي كبرت ازاي وصلت لايه. حلو. يبقى تعالى كده نراجع تاني، اكسبوجر، لينكينج، و نارو داون. حلو. ده بشكل مطلق، ده بشكل مطلق كده الواحد لسه ايه بيبدا يرفلكت ده لو عايز اسقطه على البنك. اوكي. ينفع نعمل له اسقاط على البنك؟ وضح لي اكتر. يعني هل انا اصلا، خليني اسالك السؤال بتاعي، هل انا اصلا عندي اللكجري بتاعت اني اختار هشتغل ايه في البنك، ولا لا هو اصلا يعني الفرص موجوده بس هي هتبقى الاوبورتيونيتي هي اكتر بتحركك؟ يعني الديماند هنا هو اللي هيحركك، انه والله زي ما انت قلت من شويه الريتيل او الشغل اللي موجود في الفروع هو شغل اكتر بكتير من اللي في الاداره مثلا. فبناء عليه لا خش الاول الحاجه اللي فيها ديماند اللي مفتوحه لك، ادخل فيها الاول، بعد كده افكر اني اموف. ويمكن السؤال ده برضو سؤال عام، لانه اوقات كتير يا عمر لما بنقابل ناس في ايفنتس بنقول لهم يا جماعه خدوا بالكم الديماند والسبلاي از فيري امبورتنت، يعني بارت اوف ذا ايكويشن. انا النهارده ممكن ابقى عجباني جدا شغلانه الماركتنج وعجباني شغلانه اساس براند مانجر، بس هي مش متوفره. هي 50 شغلانه مثلا في السنه، 100 شغلانه في السنه فيرسس سيلز 3000 شغلانه في الشهر. اوكي. فهل الديماند هنا ممكن يبقى معيار او مؤثر في اتخاذ القرار؟ الاثنين. اوكي. بمعنى ايه؟ اولا لو انت خارج من الجامعه عارف انت عايز تشتغل على ايه هتبقى فوكس في حاجه. فلو انت عندك 2 اوبشنز، واحد في البنوك كاستمر سيرفيس وواحد في شركه في الاتش ار، لو انت فوكس هتعمل زي ما انا عملت، هتروح الاتش ار. انا عايز الاتش ار. حلو. اي نو ان دلوقتي انا دخلت الشركه دي وبشتغل في الحاجه اللي انا بحبها، معرفش بعد كده ان ذا فيوتشر ايه اللي هيحصل. باي نو دلوقتي النكست ستيب بتاعتي فين. النكست ستيب ان انا في الشركه دي في الاتش ار. تمام. اللي هيحصل بعد كده ايه
I'm going to figure it out. هيحصل قدام، هكتشف. طيب لو انا لسه مش مقرر، يبقى انا هسيب بقى البحر يجيبني ويديني الموجة، لسه على انا حسب لسه بجرب. opportunities. تمام. فهدخل البنك، هدخل الانترفيو زي اي مكان خالص. انت عايز تشتغل ايه؟ بنسأل كل الناس ايه الانترست بتاعتك. والله انا لقيت الشخص عنده 1 2 3. اول حاجه HR، تاني حاجه ماركتنج، تالت حاجه كاستمر سيرفيس. لو الراجل كومبتنت وانا عندي opportunity بتماتش البروفايل بتاعه، طبعا هاخده طبعا. بس لو هو مش competent enough، هبدا اشوف بيماتش في ايه تاني. عشان كده كنا بنقول من شويه في التالنت اكوزيشن، انت بتشوف البروفايل لكذا حاجه، مش بستنى لما تجيلي الاوبورتونيتي. اوكي. فممكن انه ده يحصل، فممكن ان ده يحصل لو انا مش فوكست. وهنا انت بتاخد الاكسبوجر بعد الجامعه. تمام. واتس اوكي، اتس توتالي اوكي انك تجرب اول 3 سنين. عشان الناس بتقول انا بعد 3 سنين بقيت فريش جراديوت. لا، هو انت عندك اللكجري لسه انك في اول 3 4 سنين تجرب. اول يا جماعه 3 4 سنين عندك مساحه عادي تخش وتغير كارير وتشفت اكتر من مره. الناس مستوعبه ده كاتش ار ان انت ستيل وي اندرستاند ده. ولو اي حد يعني قال لك انت بتتنطط كتير ليه، اقول له علشان انا باكسبلور الماركت وباكسبلور ماي سيلف وبشوف الاكسبوجر هيديني ايه وايه اللي ماتشنج معايا. اوكي. اي حد مش هيقتنع بالكلام ده انت ما سمعتش منه حاجه. هو اتش ار يعني حزين. ماشي. تمام. حلو قوي. طيب فمن هنا بنقول ان الاكسبوجر مهم، لان انت لو ما عملتش الموضوع ده في بدايه كاريرك انت تقعد كاريرك كله محتار. انا مش عارف اعمل ايه. انا دخلت الوظيفه دي وقالوا لي هنا لغايه ما بقى عندي فيها 7 8 سنين وانا مش مبسوط. ومن هنا بقى الناس تبدا تفكر انا عايز اعمل كارير شيفت. ما انت سبت نفسك في الاول. طب انت ليه اول سنتين ما جربتش؟ عشان كده بنقول الاكسبوجر مهم قوي في الاول. طيب عندي سؤال بقى عمر هنا بمناسبه الاكسبوجر والتجربه وكده. انا ممكن يبقى عجباني شغلانه الاتش ار وموجوده في البنوك، موجوده في الاف ام سي جي السلع الاستهلاكيه، موجوده في الستارت ابس، في الفينتك، في اماكن مختلفه. هل انا عندي اللوكجري بتاعتي ان اختار الامبلوير، ولا دي حاجه زي ما بنقول كده لا دي حاجه لوكجري؟ ما تختار امبلوير ايه يعني؟ لو انت كومبتنت انف هيبقى عندك اللوكجري. حلوه. لو انت شاطر هيبقى عندك اللوكجري، تحط رجل على رجل وتختار. حلوه. بس لو انت مش شاطر، لا، انت هتبقى انت اللي عايز تتعلم من الاماكن اللي قدامك. فاول مكان هيدي لك opportunity في الحاجه اللي انت عايزها هتدخل فيها. وانا ممكن اكون competent وانا لسه متخرج. لان هو البوزيشن اصلا مش محتاج. يعني لو انا عندي بوزيشن في الاتش ار محتاج حد فيه فريش جراديوت، هبقى عايز ايه؟ اولا لازم الراجل ده يديني انرجي او باشن ان هو عايز في الاتش ار، عايز يشتغل في الاتش ار. دي اول حاجه. طيب وانت في الجامعه درست حاجه؟ طيب عملت انترنشيب؟ رحت ستودنت اكتيفيتيز؟ عملت اي فولنتيرنج؟ طيب الراجل ده عمل الكلام ده كله. واحد تاني ما عملش اي حاجه بس هو سمع ان الاتش ار شغلانه ظريفه. تمام. طيب انا هاخد انهي واحد؟ الاولاني اللي عمل افرس كفايه ان هو يبدا يشتغل. فلو انا كومبتنت هتبقى عندك الفرصه انك تختار لدرجه انت ممكن تتعلم اونلاين. انا مش بقول لك يعني تنزل وتروح وتيجي. انت ممكن تقعد تتعلم اونلاين وتتفرج على فيديوز عشان تبقى كومبتنت. حلو قوي. تمام. وتبدا تبراكتس ده فلو انا كومبتنت لو انت كومبتنت هيبقى عندك لاكجري انك تختار. حلو قوي. تمام. وذين الاوبشنز اللي قدامك برضه عشان في المتاح، عشان نسيت اكسبكتيشنز. يبقى هختار الامبلوير لو انا كومبتنت. دي مش لاكجري. حلو قوي. طيب خلينا نقول ان ده البيز. انت بس تعمل اللي عليك ان انت تبقى كومبتنت كده تشوف طب ايه بقى الامبلوير تختاره ازاي. ده اللي ممكن نتكلم فيه بقى. حلو قوي. تعالى ده كان سؤال بالظبط على طول. انا لو انا كومبتنت او اشتغلت على نفسي وكنت اكسبوزد واشتغلت على الكومبتنس بتاعتي، خلينا نقول انا ازاي ممكن اختاره. وبالذات حته البنوك، هل انا اختار بنك معين عن بنك تاني؟ ازاي اقدر في الاخر بنوك خلاص اولموست نفس البرودكتس. بس دايما كنا بنتكلم في حته حتى مع بعض قبل ما نطلع انه بنك عن بنك يفرق كامبلوير، كموظف، كشركه، مش كانه بنك وخلاص. اميز ازاي بين بنك وبنك؟ اختار ازاي البنوك؟ طيب خلينا نقول ان كل جنريشن ليه النيدز بتاعته. حلو. اختار بنك بيزد اون ايه؟ طيب البنك بيتعامل مع الامبلويز ازاي؟ طيب ايه الليرنينج اوبورتونيتيز؟ هل انت بتروح الفرع مثلا تلاقي ناس قاعده في الفرع في نفس المكان بقى لها 10 سنين على نفس الكرسي، ولا الناس دي اتحركت؟ تمام. طيب البنك ده بيعمل انفايرمنت عامله ازاي للموظفين؟ هل بيكهرب الناس هم قاعدين، ولا هل البنك بيعمل لهم
حاجه زي mental health انا اعرف awareness. المعلومات دي ازاي بقى يا عمر؟ طيب تعرف ده ازاي؟ انك تقعد مع ناس بتشتغل في البنوك دي تسمع منهم، ناس بتشتغل جوه البنك تفهم منه. طيب اوكي. قبل ده كل الانفورميشن موجوده على الويب سايت، انك تفهم الاول الفيجن، الميشن، الدايركشن بتاع البنك. طيب فهمت الحاجات اللي كل الناس بتلمعها والناس بتعملها، البيز بتاع الكلام ده. لو لقيت بنك مش عامل الكلام ده اصلا، تبقى دي علامه استفهام كبيره، ده كده هتشيله اصلا من الكومبيتيشن. حلو. طيب نكست ليفل، انا بروح اقعد بقى مع حد بيشتغل في البنك ده. احنا دايما بنقول سيك هيلب، سيك انفورميشن. اقعد مع منتورز، هقعد مع بنك اكس، واحد بيشتغل في بنك اكس اسمع منه. اقعد مع واحد تاني في نفس البنك ايوه، اسمع منه برضو. مهم ان انا ما اسمعش من واحد في ايا كان الشركه، علشان ما تبقاش اكسبيرينس شخصيه شخص واحد بالظبط كده. طيب. ممكن يكون الاكسبيرينس الشخص نفسه في البنك او في الشركه دي ما كانتش كويسه، فخلاص يبقى بالنسبه له المكان ده بتختلف كله من شخص للتاني، فابقى اسمع من اكتر من حد من نفس البنك. فعشان كده النتورك بتاعتك مهمه، انت بتقعد مع مين وبتسمع منه ايه والكلام ده كله. طيب انا ما اعرفش حد، هعمل ايه؟ خش على لينكد ان. حلو. لينكد ان ويب سايت معروف قوي، اتس سوشيال نتورك للناس اون بروفيشنال ليفل. بدخل اكونكت مع كل الناس اللي في البنوك في كل الاقسام وكل الادارات، واخش اساله انت ايه رايك مثلا في البنك، هل ترشح ان انا اشتغل حاجه زي كده ولا لا؟ ايه المميز في البنك عندك؟ هل اللي هو قاله ده موجود في البنوك التانية ولا لا؟ طيب هل ده حقيقي؟ ما انا ممكن ابقى بحب البنك، فانت تجيلي تقول لي اقول لك البنك بيعمل 1 2 3، بس هل ده فعلا حقيقي؟ لا ممكن إيه، لا ممكن ايه. فانت محتاج تفاليديت، تتاكد ان الانفورميشن اتقالك دي مظبوطه. طيب البنوك كلها دلوقتي والشركات وكل الناس بتبدا تتخانق على التالنتس، لان الناس الشاطره تروح لهم ما تروحش بنك تروح تاني. لهم ما تروحش تاني. هنا بيجي دور الامبلوير براندنج. انا عايزه اتكلم بشكل صريح واوثنتيك عن البنك بتاعي عشان اطلع احسن حاجه عندي الناس تشوفها. حلو قوي. خلينا نخرج بقى بره البنك سنه انا بقى انا مش في البنك خلاص، او انا يعني بره البانكينج بقى. دلوقتي بقى في ستارت ابس كتير قوي، وابتدى يبقى في التفكير من الشباب وخاصه جنريشن زي او حتى الاجيال اللي حتى ايفن بتاعتنا، انه لا الستارت ابس دي حاجه ابيلينج ان انا ممكن اشتغل فيها. وجهه نظرك انت كعمر، ستارت ابس فيرسز كوربريت، انا متحيز متحيز يا باشا براحتك، احنا جايبين ضيوف عشان البانكينج اصلا يعني كمان حتى مش كوربريت بانكينج انت متحيز للبانكينج، لان البانكينج انا بشوف فيه كوميتمنت، ديسيبلين، انضباط، 1 + 1 = 2. ولكن ساعات ببقى طبعا بحس انه البروسيس اطول شويه، الابروفلز كتير شويه في حاجات معينه. ولكن الاستراكشر بتاعه البنوك is very well structured و very well organized، وتبقى فاهم ايه اللي هيحصل، تبقى متوقع شويه، غير الريسك اللي بيبقى موجود في الستارت ابس. انت بتاخد ريسك في حاجه انيشيتيف 1 2 3 في حاجات معينه. لو انت في كوربريت فانت هتبقى داخل في الوظيفه الاخرها، انت بتجيب اخرها، تتعلم فيها كل حاجه من اولها لاخرها، اون انترناشونال ليفل ولوكال ليفل وكل حاجه. لكن في ستارت اب انت عندك الاوفر فيو بتاعت كل حاجه، وبتشتغل في كل حاجه، وممكن يبقى عندك انسايتس، بس انت برضو عندك حته ممكن تبقى ناقصه عن الكوربريت. اوكي، بس انت عندك حته اكتر، انت اشتغلت الشغلانه كلها. يس. طيب الجي بي اي، الجي بي اي هل ده سؤال طبعا انت بتتسأله اكيد في كل حته بتنزلها. خلينا نجاوب على جزئين. الجزء الاولاني جوه البنك، لان انت على عمر طبعا يا جماعه لما بقابله كتير في على يعني احنا اصدقاء، فلما بنتقابل كتير بيقعد يفاجئني كل شويه كده، بيقعد يقول لي انيشيتيفز غريبه وحاجات مفاجاه. فالناس عاده بشكل عام مش بس في البنوك بتسال دايما على الجي بي اي. فان جنرال الاول قبل ما نخش في البنوك، ان جنرال شايف الجي بي اي حاجه بتفرق ولا لا؟ بتفرق، وبتدي لك برايورتي وسورت اوف فلتريشن. تمام، اوكي. لان البنوك بتتبع نظام الاول. لا انت دلوقتي قلت البنوك، بنوك. لا عايز اقولها الاول جنرال بعد كده نمسك البنوك. لا جينيريك لا طبعا ما بتفرقش. الكومبتنسيز بتاعتك اهم بكتير. حلو قوي. تمام يا جماعه عشان بس ايه، الكومبتنسيز بتفرق، بس حلو. لما when it comes to banking selection criteria بتاعت most of the banks الجي بي اي بيفرق فيها due to العدد الرهيب. انت مش متخيل العدد قد ايه بيقدم كل سنه. تمام، ومش كل سنه، ده كل يوم وكل شهر وكل اسبوع. تمام، فالعدد رهيب، فلازم يبقى عندك سورت اوف فلتريشن عشان الناس دي تدخل البايب لاين. فالبرايورتي بتروح للناس بتقديرات معينه. طيب في ناس تانية تقديراتها بتبقى مثلا مقبول وما بتاخدش نفس الفرصه بتاعت الناس اللي جايبه جيد ان اباف. ولكن في بنوك تانية بتعمل initiatives وبتعمل outsourcing وبتعمل حاجات تساعد الشخص انه يدخل التكة الاولى دي بس كاوت سورس،
او انه يدخل في انيشيتيف معينه او اوت سورس internship. يا جماعه يعني بيعمل شغلانه في مكان معين بس هو مش على قوه المكان ده، بيبقى على قوه شركه شركه أخرى. تانية، اوكي وده بيبقى بشكل مثلا مؤقت ليجل طبعا، وده بيبقى طبعا بشكل وليجل قانوني طبعا جدا. وماضي أوكي. عقد مع Yes. الشركه بتاعته وكل حاجه. يس زي كده بالظبط. عشان بس ندي المثال زي الكول سنتر، انت ممكن تكلم خدمه العملاء لاحدى الشركات الاتصالات، اللي بيرد عليك ده مش موظف في الشركه، ده بيبقى موظف في شركه مهم. اخرى اللي هي شركه الكول سنتر، ويبقى ماضي عقد مع الكول سنتر، دي حاجه بشكل ليجل. فانت بتقول ان ده اوقات بيحصل في البنوك، انك ممكن لو تقديري مش عالي، انت مبدئيا قلت ان التقدير بيفرق ليه، لان الاعداد كبيره قوي، فالتقدير بيبقى نوع من انواع المعايير اللي ممكن افلتر فيها بسهوله. بالظبط. فهاخد كده التوب رانكينج كانديديتس اكوردنج للتقدير بتاعهم، مش باخد التوب، مش باخد التوب. بقف عند بنش مارك معين، ونفترض مثلا جود اللي هو جيد، انا اباف كل اللي فوق ده eligible. لا ما هو ده اللي اقصده. لا يعني مثلا انت مقدم لك 1000 واحد، هل بتبدا تعمل لهم رانكينج ترتيبهم بناء على التقدير؟ يعني اللي جايب امتياز يتحط لي في الاول، اللي جايب جيد جدا بعد كده، فابدا اول ناس اعمل لهم انترفيو اللي جايبين امتياز؟ لا ده ما بيحصلش. شكرا جيد شكرا جيد جدا شكرا. امتياز ما بيحصلش، they have the same opportunity. ما بيحصلش. انت لان اشتغلت احنا في من شويه بنكين. قلنا ايه، التقدير اصلا ما بيفرقش، يعني التقدير ده في الجامعه اصلا ما الشركات بيفرقش، التانية وفي البانكينج ما بيفرقش ما عدا مقبول مثلا لا مقبول. ماشي. فانا لو طيب. انا جايب جيد زي جيد جدا زي امتياز، زيك زيهم في ايه، في انك تاخد الفرصه. ما انا فاهم. لكن في الانترفيو نفسه انت بقى وشطارتك انت. انا وشطارتي بقى هنا رجعنا تاني نقول الكومبتنسز، رجعنا للكومبتنسيز، رجعنا للافورتس اللي انت عملتها عشان تبقى موجود معانا النهارده وتاخد الاوبورتيونيتي. معلش. طب عمر انا خليني اسالك سؤال، لان انت عندك الدرايه دي، ده سواء كان بنوك حكوميه او خاصه، لان احنا بنسمع ان في بنوك معينه بالذات بعض البنوك الحكوميه لا لو جبت تقدير فرصتك اعلى بكتير، ولا لا ممكن دي نظره قاصره لينا؟ ممكن ده كان بيحصل زمان. اوكي. دلوقتي due to الماركت competition الاوبورتيونيتي لكل الناس اللي جايبه من اول تقدير مثلا جيد فيما فوق كل الناس. حلو قوي. ولكن ممكن بقى تبقى دي preferences based على اداره معينه، ممكن على سكيل معين، محافظه معينه. لو انا عندي محافظه مثلا فيها 200 CV جاي لي وانا عندي فرصه واحده، كل واحد بقى هيبدا يبص على يحط فلتريشن بطرق مختلفه. ولكن كبوليسي من البدايه خالص الاوبورتيونيتي لكل الناس من اول جيد مثلا. حلو. فانت كده اكدت ان الجي بي اي مش معيار يا جماعه، مش معيار. ولكن في تقدير معين بيبقى اكسكلودد في البدايه، ولكن بيبقى في ورك اراوند انك تدخل في اوت سورس او حاجه فتره معينه، وبعد كده تبدا تدخل تقدم بقى انك تبقى حلو قوي. طيب بما اني انت قلت لي الجي بي اي مش هو الحاجه اللي هتوقفني قوي، طب انا دخلت انا جايب جيد او جايب امتياز وات ايفر، وتقول لي هنا هتفرق الكومبتنسيز. عندي بقى مشكله كبيره شباب كتير بتقابلهم، I need to prove myself. انا رحت الانترفيو، سالت اسئله جاوبتها، خرجت جالي ريجكشن ايميل قبل ما اوصل البيت. فابروف ماي سيلف ازاي للاتش ار او الهاير مانجر قدامي انا كويس؟ وفي ناس بتبقى حاسه انا شاطر بس مش عارفه ابروف ماي سيلف. اسالك السؤال بشكل تاني، انت عرفت ازاي ان انت شاطر؟ لا انا هقول هنحط نقطه على الحروف، انا اللي بسال. ما هو انت ككانديديت النهارده تمام، وانا كايت شاور، والله عجبني، والله العظيم عجبني السؤال ده. حلو تمام ماشي. انت عرفت ازاي؟ ما انت لازم يبقى عندك سيلف اويرنس. تخيلت بقى ان انا رحت ستودنت اكتيفيتيز، اتقال لي ستودنت اكتيفيتيز، رحت مع ستودنت اكتيفيتيز اوكي، ونزلت نزلت ايفنتات تمام. فمتخيل طب ما هو انا عملت اللي عليا، انا كنت ممبر ستودنت اكتيفيتي ونزلت ايفنتس، كنت فولنتير مثلا في دي، بروح الانترفيوز بيسالني بقول مواقف، بس هل انت عملت بريباريشن كويس؟ خلينا بقى نتكلم في الجزء بتاع بريباريشن قبل الانترفيو. هل انت قريت عن الاورجنايزيشن؟ حلو. هل قريت عن الوظيفه؟ حلو. فهمت ايه المطلوب منها اصلا؟ اوكي. قارنته بالمؤهلات اللي عندك؟ عرفت الجاب فين؟ اشتغلت عليها؟ طيب انت بتزنقني دلوقتي. طيب بعد ما اشتغلت عليها تو وات اكستنت انت بقيت جاهز الريدينس بتاعك دلوقتي تمام. طب ايه اللي انت لسه عايز تشتغل عليه؟ طيب دي حاجات كلها بتدي لك كلها حلوه قوي. انت بتقول لي اكرم فكر بالعكس، ان لو انا الكانديديت اسال نفسك الاسئله دي بالظبط. قريت عن الشركه، قريت عن البوزيشن، شفت الكواليفيكيشنز اللي هم قايلين هي عايزينها. فمثلا هم قايلين بروبلم سولفنج، اوكي، فانا اقوم جاي ببص على نفسي اقول هو انا قد ايه عندي، شايف ان انا عندي الكومبتنسي دي. والاول يعني ايه بروبلم سولفنج؟ انا شايفها ازاي؟ انت اصلا بتحلل يعني ايه بكلمه بروبلم احنا لسه متخرجين تمام. حلوه قوي الحاجات دي ما اتعلمناش في جديده دي جديده على فكره.
يعني انت بتقول لي حته خطر قوي. انت بتقول لي اصلا ما تسمعش كلمه بروبلم سولفنج وتفتكر انه ماشي ما انا عندي، ما انا بحل المشاكل انا عندي، لازم تبقى انا عارف. في المشاكل حلال. مهم. لا انا اصلا يعني ايه الديفينيشن بتاع بروبلم سولفنج؟ ايه اللي بيقول ان انا بروبلم سولفر؟ مهم. اوكي، فهسال نفسي السؤال ده وبناء عليه ابدا اقيم هو انا قد ايه عندي الديفينيشن ده، الديفينيشن بتاع بروبلم سولفنج انا قد ايه عندي منه. بيزد اون ايه بقى؟ امم مواقف حصلت حلو. اثبتت ده، امم او حاجه انت بتعملها دلوقتي ان بروجرس بتشتغل عليها عشان تبقى عندك الكومبتنسي دي. فلازم تبقى بتدخل في التفاصيل دي بتدور وراها عشان تعرف فعلا عندك ولا لا. اوكي. I can guarantee ان انت لو دخلت انترفيو وانت عندك this level of self awareness انت تدخل اي انترفيو وخارج منه وانت واخد الشغلانه. فهي يمكن عمر اتكرر الاجابه دي اكتر من مره. انا عشان كده اوقات الناس، عشان بس الناس ما تبقى مركزه معانا، احنا اوقات كتير بنسال كل ضيف نفس السؤال، اوكي. وبيبقى هدفنا ان احنا نحاول نوصل للناس باترن. يعني انا مش بايس لان احنا نوصل لباترن، بس لو ظهر في الاجابات باترن احنا عايزين نوصل للناس ان في نمط يا جماعه. في زي حاجه مثلاً كومن، GP، في دي حاجه واضح ان كومن. الناس كلها شايفاها. في اتش ار في اكتر من مجال بيقول نفس الاجابه. فانت يا عمر اكدت تاني سيلف اويرنس مفتاح خطر. ده الصندوق الاسود بتاعك. الصندوق الاسود هو ده. انت لو اكتشفته الكارير بتاعك هيختلف تماما. فانت رابطتك بسيلف اويرنس. طب عشان اربطها باجاباتك قبل كده، انت قلت قبل كده جزء كبير هيساعدك في اكتشاف الصندوق الاسود ده هو الاكسبوجر. صح. دخلت انت نفسك في موقف، وبالتالي انت عايز تقولي تعال نرجع بقى لورا. دخل نفسك في مواقف فهتتعرض لسيتويشنز، السيتويشنز دي هتفهمك نفسك وهتفهمك السوق. فلما تيجي تعمل بريباريشن للانترفيو هتستخدم نفس المواقف دي اللي انت كنت بتجيت اكسبوزد ليها، ان هي دي اللي تساعدك تكتشف نفسك عشان تعرف تروح الانترفيو تسد. صح كده. خلينا نزود حته كمان. اللي انت قلته ده هايل. انا عملت لينكينج. ده اللينكينج. هو ده اللينكينج. هو ده اللينكينج. الله ينور. في ويب سايتس كتيره بتعمل اسسمنتس علشان انت تقدر تكتشف الحاجات دي حتى لو انت ما نزلتش عملت اكسبوجر. تمام. فبتبدا تعرفك انت ايه التندنسي بتاعتك في الوظيفه دي، انت عايز تشتغل في حاجه الكارير انترست بتاعك فيها عامل ازاي. ممكن نقول ويب سايتس. خلينا نقول اكزامبلز الاول. اشكال تيست. بتبدا يديلك سيتويشنز بطرق مختلفه، لان كل واحد عنده طبعا تندنسي انه يجاوب انا احسن حاجه في كل حاجه. طبعا يبدا يديلك السؤال ده واقع باشكال مختلفه. دي حاجه في السبكونشس. انت سبكونشسلي بتعملها طبعا. ده سبكونشسلي. يبدا يسالك السؤال باكتر من طريقه وبشكل فيه كونسيستنسي. فتبدا انت تجاوب على البتاع بالحقيقه بتاعتك. فيبدا يطلع لك الانترست بتاعك. ممكن يطلع لك الفاليوز بتاعتك، ممكن يطلع لك شخصيتك. في حاجات كتيره قوي موجوده. وممكن تجرب اكتر من تيست علشان تبدا تكتشف ايه الحاجات الكومن، وتبدا تقول والله دي ممكن تبقى فعلا حاجه تنور لي في دماغي انه ده فعلا انا في ناس. انا مثلا بحب الارتستيك كارير انترستس، بحب الحاجات السوشيال، ولو شفتها في اكتر من اسسمنت فابدا اكتشف انه ده صح. طب ما انزل بقى بدل ما كنت هجرب كل حاجه، خلينا اجرب الحاجتين دول. حلوه قوي دي. تمام. فابدا بسهل على نفسي شويه طبعا، لانه مهم الناس برضو شايفه ما هو انا صعب جدا، وبرضو كوريكت مي اف ام رونج، صعب جدا اجرب كل حاجه. ما انا ما عنديش برضو اللكجري. ما عندكش عشان اللكجري. كده انت بتقول برضو قبل لما جيت اكسبوزد لان انت بتكتشف حاجات عن نفسك والمواقف. لكن التست هتنرو ليك، تبدا تديلك دايركشن. تكتشف ايه اصلا دايركشن شويه. يعني انا زمان اول ما كنت بدات اتخرج، واحد صديق عزيز عليا قال لي ما تبداش الطريق من اوله، روح اقعد مع حد مشي الطريق نص الطريق واقعد معاه وابدا معاه من الحته دي. تمام. وابدا انت كمل بس ما تعيدش حاجه اوريدي اللي سبقك عملها. صح. تمام. حلو قوي. ومن هنا بقى بيجي دور الاسسمنتس، بيجي دور انك تقعد مع حد كارير كوتش. او ممكن اقعد مع اكرم يقول لي اعمل ايه في كارير معين. فانا هبدا شركه، انا هعمل حاجه. اكرم اعمل ايه وما اعملش ايه. فانا وفرت على نفسي شويه حاجات. يبقى انت قلت اسسمنتس، خش اعمل اسسمنتس، اقعد مع حد سواء كان كارير كوتش او منتور. كارير كوتش حد ممكن يقعد معاك يساعدك في الاسئله دي او يساعدك في التست دي ويساعدك ازاي تكسبلور يور سيلف، او تقعد مع ناس في كاريرز معينه او في مجالات معينه تاخد منهم الاكسبوجر، او تعمل كل ده. يعني لو عندك بقى الاستعداد تعمل كل ده. وده في اعتقد يا عمر وكريكت مي اف رونج في ايفنتس كتير قوي
في الاوبشنز. انا ممكن اقول لك قول. سامتس بقى، طبعا عندك سبلاي تشين سامت، عندك فان باور. ممكن نقول حاجات تانية تعملوا ايه كمان. تاني؟ لا ممكن كمان نقول ايجيبت كي سامت. ايجيبت كي سامت طبعا. يس. وحتى على سكيل الامبلويمنت فيرز اللي بتحصل دلوقتي، الامبلويمنت فيرز اختلفت عن زمان. على الاقل بيبقى في ناس بتقف على الستيج تتكلم عن توبكس معينه فاسمع منهم. ما بقاش خلاص زمان تروح الامبلويمنت فير تحط سيفات وتمشي خلاص. صح. يعني الموضوع ده اوبسوليت. حلو قوي. طيب فنرجع تاني للكور كام بتاع السؤال، ان انا عشان ابروف ماي سيلف رقم 1 سيلف اويرنس اللي هتيجي باكسبوجر، هتيجي باسسمنتس تيستس مختلفه انا بعملها، وبما اني كنت اكسبوزد ودخلت في حاجات فبقى في سيتويشنز، فالسيتويشنز دي هستخدمها ان انا ابروف ماي سيلف. طيب عندي سيتويشن، هل في ديتيلز معينه محتاج اوصل فيها؟ لانه اوقات الناس بتقول اجابات من على الرف قوي، من فوق قوي، واوقات بيبقوا مقلقين يبقى عنده فعلا تفاصيل بس مش راضي يقولها، حاسس انه هيبقى ممل، حاسس انه هيبقى الموضوع الراجل اللي قدامي عايز يسمع تفاصيل. طيب ما هو احنا بدأنا الاول بالسيلف اويرنس. طيب انا هقف هنا؟ لا اكيد لا طبعا، لازم اروح اشوف اعمل حاجه اسمها ماركت اويرنس. اوكي. الماركت اويرنس هنا ايه؟ في الانترفيو ده هو الوظيفه. قبل ممكن تعمل ماركت اويرنس قبل ما تيجي، بس انت خلاص دلوقتي احنا في الانترفيو. يس. هل انا السيتويشن اللي هحكيه هيسابورت البوزيشن، موقفي في البوزيشن اللي بقدم عليه؟ خلينا نقول اكزامبل. تمام، انا مثلا مقدم على وظيفه في الماركتينج، تمام، وهو بيقول لي احكي لي عن كامبين انت عملتها. تمام، فانا هبدا اتكلم عن كامبين، وهبدا اتكلم عن جزء اللوجيستكس بتاعه، بس انا مش هقول الفكره جت ازاي، مش هقول الانيشيشن اصلا بتاع الفكره. انا قلت جزء واحد اللي هو بتاع الامبلمنتيشن اللوجيستكس، بس هل انا جبت الموضوع من البدايه خالص؟ الانيشيشن، البلاننج، الامبلمنتيشن، الايفالويشن، الكلوزنج، الماركتنج بقى بتاع الموضوع ده عملته ازاي ككامبين؟ ولا هبدا ادخل اقول ان انا مثلا كنت بروح اطبع التيشيرتات او بروح اعمل حلوه. فمثلا ده اكزامبل على حاجه سيتويشن. لما اقول اولا احكي لي عن الاكسبيرينس بتاعتك في الماركت. نعيده تاني عشان بس انت قلت حاجات محتاجين نخلي الناس تركز معانا فيها. اوكي. انت اديت مثال دلوقتي رائع. انا يا جماعه عايز اكلمك عن ماركتنج كامبين، فانا الكانديديت فبتكلم عن ماركتنج كامبين. فالماركتنج كامبين محتاج ابدا من اول، جات لي الفكره ازاي، وي برين ستورمد عليها ازاي، حولناها ازاي للبلان عشان نبدا نطبقها، بعد كده نزلنا نطبقها، ظهر لنا فيها مشاكل في اللوجيستكس وفي حاجات تانية فابتدينا نتعامل معاها، وبعد كده قيمنا ادائنا وغيرنا فيه، بعد كده عملنا كلوزنج، بعد كده شفنا الارقام. فانت حكيتها لي كانها جيرني وبروسيس مريت بيها. اوكي، ده الاجابه اللي احنا عايزين نسمعها، دي اللي احنا بنبقى متوقعين. لكن الاجابه للاسف بنسمعها ان انت تلاقيني ماسك جزء من كل ال5-6 حاجات دول، اللوجيستكس مثلا وطباعه التيشيرتات، وقعدت تخش في الحته دي وما جبتليش القصه بالكامل. حته من كومبتنسي. صح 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 صح. في حاجات تانية كتير صح. انت كان المفروض تبيع نفسك فيها اكتر. انت ممكن تبقى اشتغلت الحاجات التانية دي كلها. فهنا لو عملت لينك للسيلف اويرنس مع الوظيفه اللي انت بتقدم عليها، فلا انت عملت مجهود، شو اوف المجهود ده، اتكلم عن المجهود ده، بيع نفسك. نايس. فلازم الجزء بتاع الوظيفه تبقى فاهمه. هنا الشخص بيخرج بعد السؤال ده عارف ان انا جاوبت السؤال على قد ما قدرت، واتكلمت عن كل الاكسبيرينسز بتاعتي، وقلت انا عملت ايه، وكانت جورني معينه وحكيتها كلها. طب هل ممكن يا عمر اعمل مع الستوري تيلينج ده، محتاج اعمل براكتس مهم. احنا هو جزء مهم قوي في البريبريشن. زمان لما كنت بعمل الكورسز عن الحته دي، كنت بقول للناس افتح قدامك كاميرا، افتح قدامك كاميرا، قعد اي حد من اخواتك، قعد الكلب بتاعك، القطه بتاعتك، اعملي اي حاجه. حلوه. اي حد يبقى قاعد قدامك، حد قدامك كده يهزلك في راسه بالظبط، يديلك اي حاجه ان انت حد بيشاركك. في الاول هتبقى الدنيا صعبه awkward قوي، بعد كده هتلاقي الدنيا بدات تمشي. 1 2 3 4 5 practice makes perfect. احنا مش عايز يعني بروموت ده، بس we can help in this، يعني ان ممكن تقعد مع حد، وده موجود في ايفنتس برضو مختلفه، وموجود معانا برضو ان انت تقدر تبوك حد انك تقعد معاه تريهرس معاه، بس it's good to say. فتقصد انه لو انت ما عندكش حد، مامتك، حد من اصحابك، اعتقد يا عمر، او انا اوقات برشح ده، يا سلام لو تعرف تجيب حد مش بس من الكونفرنس زون بتاعتك، يعني ابدأ بدول، وبعد كده روح لحد بره الكونفرنس زون، حد من اصحابك، مش يعني مش الكلوز فريندز، يعني برضو حد عشان اللي ما يعرفكش قوي
انت هتبقى uncomfortable وانت بتتكلم، وده بالظبط برضو الموقف اللي هتقابله مع الاتش ار. انت برضو لو مع والدتك او ده مع اصحابك الاوبتيمم يعني، ده اللي الأوبتيمم، ما احنا لقيتش. بس طبعا صح. انت قبل الانترفيو بتبقى ستريسد، طبعا. ما عندكش وقت، انت محتاج تقرا حاجات كتير، تعمل حاجات كتير. مم. لو عندك لو عندك فرصه اللوكجري ده دي يعملها تمام. طبعا. قاعد مع 2 صحاب بالليل واحد فيهم مش قوي ممكن، صح. بس مش يعني مش دايما هيبقى عندك مش دايما الفرصة هيبقى دي. عندك حلو أوي. الفرصه دي. طيب نروح لسؤال صعب. اوكي. لو انت يا عمر دلوقتي قاعد معايا وعايز تحط لي بلان في 5 اسابيع how to find a job in 5 weeks، طبعا سؤال hypothetical قوي يعني، بس لو انت كده هتنصحني اعمل ايه في 5 اسابيع عشان الاقي شغل؟ اوكي طيب. لا سؤال حلو. سؤال لا عايزين جامد. بس نقرر الاول ان هو سؤال حلو من الاخر. ميرسي. تمام. طيب لو انت قاعد في مركب في البحر، في حاجه ارد عليك بسؤال. ده انا مش، انا على فكره البودكاست ده مش مريحني. لو انت في مركب في البحر ماشي. تمام، وقدامك الشط على بعد 5 كيلو، 5 اسابيع 5 كيلو، اوكي تمام، اوكي. هتعمل ايه؟ اقول طبعا هتدعي ربنا انك تعيش طبعا لغايه ما توصل. هعيد يعني هتدعي ربنا، ادعي صح. بس في المقابل هتجدف، هتبدا تقدف وتبدا ترو كيب روينج انتل انك توصل للناحيه التانية. ماشي. فالروينج بتاعك ايه هنا؟ انك تبدا تعمل ستيبس. ناس كتير قوي بتبقى قاعده مستنيه ان حد يبعت لها تعالي انا هشتغلك عندي، او تعالى احنا عندنا اوبورتيونيتي او حاجه. هنا بنقول لا، ابدا اشتغل على انك تلاقي وظيفه. ازاي بقى ده بيحصل في ال5 اسابيع؟ طيب احنا اول اسبوع خلينا نقسمه ان هو سيلف اويرنس. هتعمل اسسمنتس، هتبدا تقعد مع الناس، هتعمل الحاجات دي كلها. انا منبهر. تمام. انا اتمنى بس الناس اللي والله العظيم اللي بتتفرج وبتسمع انه يا جماعه الموضوع في حاجات متكرره كومن. في حته. انا متاكد ان انت قعدت مع ناس قالت لك قالب اول اسبوع سيلف اويرنس. اول اسبوع سيلف اويرنس. اوكي. طيب تاني اسبوع تبدا تبلد السي في بتاعك. تمام. قالت برضه. طب ما اكمل. لا منبهر. انا ما اعرفش حد. ايوه انا منبهر والله عشان كده. حلو. تبدا تعمل السي في بتاعك. حلو. وتعمل لينكد ان بروفايل. اوكي تمام. طيب السي في بتاعي او الريزومي بتاعي لو انا عندي عملت حاجات كتيره قوي لازم اعمل له حاجه اسمها تيلرنج، اكستمايز السي في. تمام. يبقى عندي سي في لوظيفه اتش ار، عندي سي في لوظيفه كاستمر سيرفيس، عندي وظيفه لاكاونتنت فور اكزامبل طبعا. فانا عملت تيلرنج للبوزيشن. ده بيبقى مفيد في ايه؟ ان انت وانت بتقدم على حاجه الشخص بيبقى شايف قد ايه انت فوكست على حاجه معينه. اوكي انا عايز الوظيفه دي. تمام. غير لما تبقى عملت كل حاجه ومقدم على الوظيفه واحد تاني مظبط سي في. فده يا جماعه نقطه مهمه. لو انت مقدم بالسي في والاتش ار شايف ان انت فوكست، ده لا يتنافى مع اللي عمر كان بيقوله، ان احنا فاهمين انت عايز تجرب، وفاهمين ان اول 3-4 سنين ممكن تكون غيرت اكتر من حاجه، بس لو اشتغلت في اكتر من حاجه كل ما تخليها فوكست كل ما ده يبقى احسن، كل ما الاوبورتيونيتي بتاعتك يبقى ليها برايورتي. اوكي تمام. طيب لان برضو الاتش ار عنده سيفيات قد كده. بالظبط. طيب. صح. طيب دي اول حاجه قلنا سيلف اويرنس. تاني حاجه قلنا سي في. هو ممكن سي في في اسبوع تظبطه وتبدا تكسبلور الحاجات ممكن تتكتب فيها ايه، وتظبط سي في تريتش اوت لحد متخصص في كتابه السي في يساعدك ازاي انك تطلع افكارك بشكل كلير كاستمايزد. ممكن نقول الاسبوع التاني تفهم لينكد ان، لان لينكد ان لو حد لسه متخرج محتاج انه يقعد عليه شويه يفهمه، يفهم ازاي يعمل كونكشنز، يفهم هيكونكت مع مين، هيعمل فولو لايه بالظبط، ايه الافكار اللي هتطلع، الهاشتاجز اللي هتطلع له، ازاي البروفايل بتاعه يبقى مميز، ازاي اللي تحط فيه الاكسبيرينسز بتاعتك عامله ازاي، الكلام ده كله. كده وصلنا لثالث اسبوع. رابع اسبوع انك تبدا تسيك منتورز. وتسيك منتورز كتير يعني. انا مثلا ممكن ابقى اعرف اكرم، عارف ان هو ما شاء الله حد شاطر قوي، فانا بالنسبه لي اكرم هو السورس الاول والوحيد. ده غلط. ليه؟ لان اكرم اولا مش فضيلي. يعني ما تقول دي غلط، جبت في مثال في اكرم. لان اكرم مش فضيلي. صح. مش عشان اكرم مش شاطر. صح. اكرم جامد بس هو مش فضيلي. بس مش هينفع يبقى عندك منتور واحد. هاجي لك النهارده يا اكرم هتقعد معايا ساعتين. طب انا معلش بكره عايز اقعد معاك تاني. تمام. مش هترد عليا في اليوم الثالث صح كده؟ خلاص. فانا انك تعمل اكتر من منتور لكذا توبيك مهمه قوي. حلوه قوي دي. يعني انا ممكن اقعد مع اكرم عشان الاتش ار مثلا، الاتش ار، ممكن اقعد مع حد تاني عشان كارير تاني وهكذا. وممكن في الاتش ار نفسها يبقى عندي كذا منتور. صح. ممكن حد يشتغل ماركتنج في اتش ار في بانكينج، اتش ار في شركه، اتش ار في مش في ستارت اب. صح. وابدا اخد انسايتس من كل واحد عشان ابدا ابيلد انا كمان عندي الفيجن بتاعتي، اشوف هعمل ايه. طيب الاسبوع الخامس، وده بقى مش هيبقى اسبوع، ده هيبقى حقبه. keep applying
ابعت سيفيز من 100 سي في انت بتبعته ممكن تجي لك opportunity او 2 ما تيأس لان الفتره دي بتبقى very emotionally draining. يعني ايه بتستنفذ من الايموشنز بتاعتك انا بقدم يا جماعه انا محدش بقدم قوي بيكلمني محدش بيكلمني وممكن في وقت تاني اجيت disappointed انا مش هقدم خلاص تاني انا عمال ابعت ومحدش بيكلمني فانا مش هبعت تاني. فلا بنقول انه افضل قدم لغايه لما تلاقي opportunity وان شاء الله تلاقي حاجه. ويمكن الاسبوع الرابع لما انا كبرت النتورك بتاعتي مع المنتورز فالمنتورز ممكن they can help ممكن يدولك انت ممكن Referral. تسالهم على ريفيرالز يس يدولك هم خلاص انت الشخص عارفك. لو انا مثلا اكرم بيقعد معايا في حاجه معينه واكرم عنده opportunity مناسبه للي انا بدور عليه طبعا هاجي في باله. يس فانا عشان كده بنقول لك ان your network is your net worth. يس your network is your net worth. النت وورث يعني كانه قيمتك السوقيه او يعني ثرائك مثلا مربوط بقد ايه انت عندك بالظبط. نتورك كبيره. حلوه يعني كوتس طلع طيب headlines. السوق بيتغير واخر يمكن 3 4 5 سنين مع وجود الستارت ابس وحتى غير موجود الستارت ابس بقى في انواع وظائف جديده. فمن وجهه نظرك ايه اكتر شغلانات ترندنج في السوق دلوقتي؟ الداتا اناليتكس والداتا ساينس. اوكي تمام اجابه سريعه. وكل ما هو ليه علاقه بالتكنولوجي اوكي يعني ترندنج بشكل كبير وناس بتنفست الشركات والحاجات بتنفست قوي في الجزء ده عشان تأوتوميت فانكشنز مش محتاجه فيها اشخاص. الناس خايفه من artificial intelligence لا انت خايف من الوظائف اللي موجوده دلوقتي اللي ممكن تبقى replaced. لو انت في وظيفه عارف انها ممكن تبقى replaced ابدا اتحرك منها. اوكي طيب وده وبيخليني مور فيوتشر بروف يعني مستعد فيوتشر ريدي اكتر لو انا في حاجه ديجيتال. طبعا حتى لو الشغلانه الفانكشن انا بشتغل مع اتش ار بس خد الحته الديجيتال اللي جواها هشتغل سيلز خد الحته الديجيتال اللي معاها صح بالظبط. يعني حتى الاتش ار فيها اتش ار اناليتكس. يس طبعا الهيومن فاكتور كده كده موجود ده مش هيتلغي يا جماعه بس عشان الخوف من الاي اي ده يعني ايه يعني يو ويل بي ريبليسد فانكشنز ويل بي ريبليسد وهيظهر شغلانات تانية جديده كده كده يعني بس مور اوتوميتد مور ديجيتال يعني بتستخدم ديجيتال تولز. ظهر قوي وقت كوفيد بانديميك كوفيد كورونا. الناس اللي قدرت تسرفايف هي الناس اللي كانت جاهزه بالانفراستراكشر والتكنولوجيا بتاعتهم كشركات انها تقدر تسستين. في ناس قفلت علشان ما عندهاش الحته دي. طيب عمر انت يو هاد هيوج ما شاء الله اكسبيرينس في حتت مختلفه انكلود طبعا البانكينج بشكل خاص. بنختم كده دايما بسؤال يور ستوري يور انسايتس من الرحله بقى بتاعتك دي. لو انت عندك حاجه اثرت فيك قوي وغيرت حاجه معينه في طريقه تفكيرك في الكارير بتاعك ايه اكتر انسايت او 2 تقدر تقوله لاي حد بيتفرج؟ مبدئيا ان انا اشتغلت في 5 اماكن لغايه دلوقتي ولا مكان فيهم واسطه ولا مكان فيهم كان بكونكشن حتى انا كنت بقدم تمام. وفي اماكن كانت بتابروتش كانوا بيبعتوا لي على لينكد ان بس ده في اخر مكان مثلا او حاجه زي كده. ولكن كل الاماكن اللي انا اشتغلتها ما كنتش اعرف حد فيها بابلاي والدنيا تمام الحمد لله. I was lucky enough انها تمشي يعني توفيق ربنا. فدي اول انسايت ممكن اقولها ان انت مع انه عمر اشتغل في 2 من اكبر البنوك اللي في مصر في القطاع الخاص اللي ما كانوش الاكبر من غير واسطه خالص ولا اي حاجه ولا كونكشن زيرو كونكشن ما شاء الله. والاماكن اللي قبلها زيرو كونكشنز. حلو قوي. فعمر هنا الانسايت يا جماعه حتى لو انت ما عندكش كونكشنز بتلاقي شغل هتلاقي شغل طول ما انت بتشتغل على نفسك ان شاء الله. حلو قوي. ودي تاني انسايت انك to keep learning along the way. يعني keep learning along the way. يعني انا النهارده اخدت سيرتيفيكيشن خلاص ما ركنهاش بقعد جنبها لا هو لما بيطلعش لقدام بيرجع لورا تمام. فانت لو مش بتطلع لقدام اعرف ان انت بترجع انت مش واقف. انت في الكرنت يعني الحياه اللي احنا عايشينها دلوقتي والظروف وكل حاجه الداينامكس دي مرعبه قوي فانت محتاج تقعد تتعلم وما توقفش تعلم. وطبعا تكمبيت مع نفسك قبل كده مش تكمبيت مع الناس الحاجات اللي احنا كلنا عارفينها. your mental health مهم لان انت لو فضلت تحرق بنزين جامد قوي هيحصل لك بيرن اوت. واعتقد دي حاجه الناس كلها عارفاها دلوقتي لانها لو انت المنتال هيلث بتاعتك مش مظبوطه هتبدا تامباكت البرودكتيفيتي بتاعتك والكارير باث والحاجات دي كلها. نايس.
فادي لنفسك عليك حق، فانت لازم تدي نفسك برضو ادي نفسك لنفسك عليك حق، فانت ان تدي لنفسك عليك تدي حق. فتدي مم. لنفسك شويه اهتمام، مم. تريلاكس، تاخد بريكس اللي انت المفروض طب ما تاخدها. خلاص يا عمر، ما تضغطش بقى خلاص، في ناس تضغطش. تمام. ماشي. بس انتوا هتخرجوا من البودكاست ده تقدموا استعدادكم. تمام. بس فدول 3 حاجات، انه انت مقتنع انه الحمد لله النجاح ممكن يحصل من غير يا جماعه واسطه، من غير كونكشنز. definitely having network. على فكره انا كان عندي كونكشنز بس مش هي اللي ومواضيع ما ساعدتك. مشيتش. انا اي ابروتش الناس سبحان الله. ورحت لهم وكلمت معاهم ولم توفق. يعني برضو انا مش جاي من كوكب تاني، لا صح انا صح. شفت انت الناس اللي سعيت تقدر تساعدني بالconnections بتاعتك، بس لم وكلمتهم، توفق. بس الدنيا ما مشيت سبحان الله. سبحان مشيت الله. في الحاجات التانية والحياه التانيه دي اللي هي اصلا كبيره. اللي هي كبيره الحمد سبحان لله. الله. ف يا جماعه الموضوع مش مربوط بس بالواسطه، ودي المسج اللي انت عايز توصلها. واحده تاني حاجه مربوط قوي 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 بالسعي، فكيب ليرنينج along the way. صح. فاقعد اتعلم واشتغل على نفسك، ما تقفش في حته معينه. وكان تالت نقطه هي المنتل ويل بينج، ان انت تهتم بصحتك النفسيه والمنتل، ان انت ما تبقاش ضاغط على نفسك قوي قوي، ان ده هيأثر على البرودكتيفيتي الانتاجيه بتاعتك. ف3 نصايح خطار يا عمر. والله thanks so much. حبيبي يا أكرم. لا thanks so much والله يا Thank you. عمر، والله for your time و your insights. باين اني موظف بنك ولا باين اكتر؟ يوه باين رجل اعمال معانا بزنس مان. لا مش اي بنك، اكبر بنك في قطاع خاص. لا ثانك يو يا عمر جدا Thank you for ليك your time والله بجد، ونورتنا. انبسطت قوي وان شاء قوي الله نبقى موجودين في ويا حلقة رب الابيسود دي تبقى مفيده للناس اللي بتتفرج انا عليها ان شاء مشهور الله. مشهور. انت فاجئتني وحببتني في البنوك، على الرغم ان انا كنت مش الشخص اللي حبيب البنوك. لا فاجئتني والله بالبنوك بشكل خاص، وفاجئتني بشويه انسايتس بشكل عام. فثانكس سو ماتش، Thank you ونشوفك لوقتك. على خير يا رب. شكرا.